حبيبي وينك حبيبي، وينك حبيبي؟ عمور ابن العم، ابن العم. احلى ابن العم عبوده، والله مشتاق لك خير الله. والله وانا مشتاق لك، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا رب، الله يسلمك. يلا وينك، خلينا نلحق نركب القطار لانه هون باوروبا مو كل دقيقتين في قطار. يلا يلا مشان نلحق بسرعة. لك عمر شو عم تعمل؟ لك شبك شو في؟ لك حبيبي انت هون باوروبا بتحط البلاستيك لحال والكرتون لحال والاكل لحاله، مفكر حالك بسوريا بتحط كل شيء فوق بعضه؟ لا حبيبي لا، انت باوروبا. ايه ايه طيب طيب طيب، شو كفرنا هلا بفرزهم يا اخي. ايه يلا لشوف فرزهم. من الشام لاسطنبول، من الشام لاسطنبول، من الشام. عمر شو عم تساوي؟ اهلين ابن العم. لك الله يغضب عليك، شو عم تعمل هون؟ مثل ما انك شايف والله عم اسقي الزريعه. عم تصل الزريعه، جاي على بالك تاكل 60 يورو مخالفة؟ شو 60 يورو مخالفة ما مخالفة؟ لو اني مغتصب ولد صغير الماني ما كان خالفوني ب 60 يورو، شو عم تحكي انت؟ حبيبي بدك تقضي حاجتك بتروح على الحمامات وبتدفع يورو، ما معك يورو بتروح بتشخ ببيتك. يورو؟ يعني 500 ليرة سوري، بدي فر شوية مي ب 500 ليرة سوري؟ ايه حبيبي، هي المانيا وهي هي اوروبا، بدك تندمج. امري لله، ما عاد فر غير ببيتي انا. امي عم تقول لي الو امي، والله مشتاق لخير الله. كيفن ابي، كيفن اخواتي؟ ان شاء الله كلكم بخير. المانيا المانيا جنة يا امي جنة، بس مش ليكم معي. اعطيني الموبايل من ايدك لهلا. لك شو بك عم بحكي مع امي؟ لك اليوم يوم الاحد، يعني اليوم عطلة بالمانيا، يعني اليوم الالمان بيحبوا الهدوء، بيحبوا يرتاحوا، ما بيحبوا يسمعوا صوت عالي. انقبر نوص صوتك. طيب طيب طيب، يحرق اخت القوانين يا اخي، ما كنت بعرف. هات الموبايل. الو امي، ايه هذا عم يقول ما بصير علي صوتي. ايه عمر، انت هون باوروبا ما بصير تقطع الاشارة، بخالفوك ب 500 يورو. عمر، هون باوروبا ما بصير تزت السيجارة على الارض. عمر، انت هون باوروبا اذا بدك تفوت على الحمام بتدفع يورو. عمر، هي اوروبا، المانيا، اوروبا، اوروبا. سلام القلب رب الرحيم. حتى بالمنام يا عبادة، حتى بالمنام والله، واللي اسمه الله لاشرب من دمك والله. عبادة، ايه عبادة، خير شو في؟ شو لهلا نايم؟ عبادة ولك شبك، ولك شبك، ولك شبك، الساعة 5 الصبح معقول ما أكون نايم؟ لك قوم في يا زلمة، هون بألمانيا، مو بس بألمانيا، بأوروبا كلها بفيقوا من الساعة 5، بفيقوا بيفطروا بيلعبوا رياضة بيروحوا على شغلهم. لك قوم صحصح قوم. طيب ماشي، أنا هلا جاي لعندك وأشرب أحلى فنجان قهوة من تحت دياتك. يلا قوم قوم عم بستناك. ماشي يلا باي، جايك. مين؟ أنا عمر. يلا يلا نازل افتح لك الباب. يلا عم استناك. أهلين عمور ابن العم. هاي مشان الزبالة وهي مشان الشخاخة. لك شباب. وهي مشان يوم الأحد. هي مشان الساعة 5 الصبح في. لك عمر، هم ممنوع الضرب، واذا ضربتني بيعطوك 6000 يورو مخالفة. ولك مستعد اكل 6000 يورو كمان. ولك.